Donc, مساء الخير عليكم. Salam tout le monde. J'espère que vous allez bien. Inch'Allah تكونوا كامل en bonne santé. Donc, راح نبداو le deuxième chapitre. Le deuxième chapitre اللي هو la membrane plasmique في le module biologie cellulaire et تقدروا تقولوا ولا نقدروا نسموها سيتولوجي. دونك كيما قلت لكم اللي راهم يشوفوا في يوتيوب راهم يشوفوا في هاد لا فيديو انغيستري. هاد لا فيديو كونسيرني comment نقولوا في لو بروميير ليو لو بروميير اني اس ام في باسكو هذا البروغرام تاع اليو اس سي اش بي كيما راكم تشوفوا لهنايا. لي كونسيرني الاخرين تاع لي فاك الاخرين سوا بليده الجي بومرداس اللي راهم اوتور تاع الجي ولا اللي يكونوا اور الجي معناتها كامل الجيري. لي زيكول الاخرين ميديسين فارماسي شيروجي دونتير لي فيترينير اغرونومي تو سكي ايكول سوبيريور تاع اليمونطاسيون بيولوجي مارين اكسيتيرا جميع واحد يقرا لو موديول بيولوجي سيلولير دونك راح يقدر يتبع معنا باسكو سي دو لا باز. دونك كنا درنا في لي فيديو اللي فاتوا اللي راهم في يوتيوب ولا اللي راكم معايا اون لين كنا درنا السمانه اللي فاتت لو دوزيام شابيتر لو بروميير شابيتر باردون اللي هو لا سيلول بروكاريوت كيما سماوها في اليو اس تي اش بي ولا كيما حنا عطيناها لو نون في لو ليفر تاعنا اللي راح يخرج بلوتو هاد الايامات ان شاء الله سميناها اورغانيزاسيون جينيرال دو لا سيلول باش تبعنا كامل الجزائر كيفاش سماو لو شابيتر. دونك حنا سميناها اورغانيزاسيون جينيرال دو لا سيلول. واش قرينا فيها؟ قرينا فيها سيلول اوكاريوت، قرينا فيها سيلول بروكاريوت، وهدرنا شويه على لا سيلول اكاريوت. La différence بين les trois c'est que الأكاريوت ما فيهاش كامل النوايو، حب يقول عندها كيما لي فيروس عندها ايغان برك ودير ترجمه عكسيه. لي اوكاريوت عندهم ان فري نوايو، حب يقول لو ماتريال جينيتيك تاعهم il est entouré par une enveloppe nucléaire. ولي بروكاريوت هما اللي درنا فيهم لي زيليمون اسونسيال ولي زيليمون فاكولتاتيف وشفنا باللي لي بروكاريوت ما عندهمش ان انفلوب نوكليير ولو ماتريال جينيتيك تاعهم ولا الماده الوراثيه اللي ديفو في السيتوبلازم. دونك انا عطيت لكم ريكابيتولاسيون جينيرال باش تشوفوا على لو شابيتر اللي فات واش درنا فيه. ابري شفنا لي زيليمون اسونسيال ولي زيليمون فاكولتاتيف. la plupart تاع لو شابيتر يهضر على هاد العفايس. دونك لي زيليمون اسونسيال تاع البروكاريوت شكون يقولهم لي وفكرني بهم؟ هيا اليكم الخط. دونك رفدوا كيما نقولوا يديكم كاين كيفاش لوفي لا مان وانا باش نشوف لهنا ونخير باش ما تصراش خروطه في الصوت. دونك شكون يقدر يقول لي لي زيليمون اسونسيال ولي زيليمون فاكولتاتيف في لا سيلول بروكاريوت بدائيه النواه؟ نقول لك مدام. وي تفضلي. La paroi bactérienne, la membrane plasmique, le nucléote, le polysome ou le ribosome. Voilà, ribosome, ماشي nucléole. نقولوا le matériel génétique. d'accord. ما نقدروش نقولوا له اسمه. نقول لك نقولوا له نووية. appareil nucléaire. نقولوا له هكذا. اباغاي نوكليير نقولوا اباغاي نوكليير ولا ماتريال جينيتيك ماده وراثيه ماشي نوكليول نوويه انا قدرت في داخل النواه. لا نوكليود مدام. نوكليويد بدي نوكليويد. هاي والله فوالا تري تري بيان. شكون يقول لي لي زيليمون فاكولتاتيف؟ سهلين لي زيليمون فاكولتاتيف. دونك واحد فيكم يرفد يدو باش يقول لي لي زيليمون فاكولتاتيف. وي اسماء تفضلي. عندنا الباروا بكتيريا باردون عندنا الكابسول عندنا البيدول تري بيان بون اوماتوفور تري بيان عندنا بروتيد عندنا فلاجيل عندنا لي بيدول والكابسول. تري تري بيان تري تري بيان. فوالا دونك لي زيليمون اسونسيال و لي زيليمون فاكولتاتيف. دونك نروحوا نبداو ديريكتومون على لو شابيتر 2 اللي قلنا لا ممبران بلازميك. حاجه واحده لازم تحطوها في راسكم سي كو لا ممبران بلازميك هذه الي كومون عند كامل لي سيلول سواء اوكاريوت سواء بروكاريوت. اللهم اذا تتبدل في عفايس خفاف في بورسونتاج تاع لي ليبيد بورسونتاج تاع لي الكوليسترول ان بتي بورسونتاج هكا هذا ما كان فاش تتبدل. مي لا ممبران بلازميك ولا ستركتور جينيرال تاعها الي كومون عند كامل لي سيلول ولا سواء اوكاريوت بروكاريوت اكاريوت كامل.
Les êtres vivants ont une membrane plasmique unique. هيا تفكروها comme première information. Donc, راح نشوفوا في le chapitre تاعنا راح نشوفوا في لو شابيتر راح نشوفوا ولا في لو كور قبل تاع اليوم راح نشوفوا اون بيتيت ديفينيسيون وشنو هي لا ممبران بلازميك. ابري راح نشوفوا لا ستركتور والالترا ستركتور نتعرفوا كيفاش جايه البنيه تاع لا سيلول وكيفاش جايه ما فوق البنيه تاع باردون لا ممبران بلازميك. ابري نروحوا نشوفوا لا كومبوزيسيون شيميك. خلاص نشوفوا لا كومبوزيسيون شيميك تاع لا ممبران بلازميك معناتها التركيب الكيميائي تاع لا ممبران. ابري في لا فان تاع لو كور دوجوردي راح نشوفوا الاركيتكتور موليكولير ولا الهندسه الجزيئيه تاع لا ممبران بلازميك معناتها شنو هما الجزيئات اللي يكونوا لا ممبران بلازميك. دونك لا ديفينيسيون تاع لا ممبران بلازميك وشنو هي؟ Pardon, c'est une structure dynamique. Elle sépare le milieu intracellulaire du milieu extracellulaire. Le milieu intracellulaire هو هذا اللي هو le hyaloplasme والcytosol ولا الهيولة إذا حبينا نسموها. حب يقول يفرق الهيولة عن الوسط الخارجي. هذه هي لا ممبران بلازميك كما راكم تشوفوا لهنايا بالكورسور هذايا تاع البيسي. دونك هذه هي لا ممبران بلازميك. خلاص بالعربيه نزقيو لها الغشاء الهيولي. وش يدير الغشاء الهيولي؟ يفرق الوسط الداخلي على الوسط الخارجي. هذا هو الفرق. مدام وي مدام اليالوبلازم هي الهيولة. الهيولة اليالوبلازم هي الهيولة. دونك هنايا اليالوبلازم والسيتوزول. دونك كي ندخلوا لو شابيتر تاع سيتوسكيليت راح تفرقوا شنو هو اليالوبلازم وشنو هو السيتوزول. مي بور لو مومون لو ميليو انتراسيلولير راح حفظوا برك بلي هو الهيولة سي لو يالوبلازم ومن بعد ندخلوا في لو ديتاي. خلاص نهار اللي نلحقوا لانفورماسيون نقول لكم بلي فوالا ها واش تشدوا. D'accord, madame, merci. Pas de souci. Donc, c'est une structure, la membrane plasmique est une structure dynamique. Elle sépare le milieu intracellulaire du milieu extracellulaire. Elle contrôle les échanges entre la cellule et son environnement. معناتها هي المقر اللي راح يكونترولي لنا ولا يتحكم في المبادلات اللي تصرى بين الخليه وبين الوسط الخارجي. احنا على بالنا ولا ملي كنا كاتريام اني نهار بدينا نقراو في لا سيونس تاع الصح ولا بدينا نقراو في العلوم الطبيعيه تاع الصح واش كنا نقولوا بلي لا سيلول ولا الخليه واش يصرى فيها؟ يصرى مبادلات. الدم يعطي لها الاوتنين ويعطي لها المغذيات وهي تعطي له لي ديشي ولا الفضلات وسي او 2. دونك هدايا سي ان ايشانج مبادلات بين لا سيلول وبين لو ميليو اكسترا سيلولير. هاد المبادلات علي من يجوزوا ولا شكون اللي يتحكم فيهم ولا وشنو هي الحاجه اللي تخلي حاجه تجوز وما تخليش حاجه تجوز؟ هي لا ممبران بلازميك. C'est bon, la définition de la membrane plasmique. C'est une structure dynamique. Elle sépare le milieu intracellulaire du milieu extracellulaire et elle contrôle les échanges entre la cellule et son environnement. Elle contient 60% de protéines et 40% de lipides. C'est bon. فيها 60% من البروتينات و40% من الليبيدات ولا لي ليبيد. فوالا. كاين كاش واحد عنده اون كاستيون، عنده كاش حاجه زياده، اون رومارك؟ ماشي انا حنعرف كلش، انا تاني ايتيديونت كيما نتوما، دونك عفسه حبيتو تزيدوها قالتها لكم لو بروف، الاخر قولوها لي باش حنا رانا كامل رانا نستفادوا. وي واش به جينوم؟ الصوت نورمالمون راهو كاين، راكو تسمعوا كامل. دونك رميسه قالت لي جينوم، واش به جينوم؟ سي بون افونسي. Oui, madame, oui. Très très bien. Bon. Oui, c'est bon. Voilà. Madame. Oui, oui, oui. بالك واقيلا كي غلطه في اليوتيوب باسكو كتبتينا 40% ليبيد و 60% بروتين. دونك شوفوا هذيك لا مارك داروها لي شحال من خطره، وانا جو بونس ما عرفتش اذا كي البوليكوب قديم. دوك تو دو سويت دوك نقول لكم اسكو راني جوست ولا لا. دونك لا membrane plasmique, pourcentage des
بروتين. عندنا في la membrane plasmique عندنا 40% des lipides, 52% des protéines, c'est presque la même, et 8% de glucides. Donc هذه هي l'information اللي راهي هنايا في البي دي اف، هذه هي جوست. دونك هنايا كاين اللي يتهفوا يقول لك كيفاش تقول لنا 40% دي ليبيد ومن بعد تقول لنا 52 دي بروتيين 8% دي غلوسيد. كيفاش تقول لنا 40% ليبيدات ومن بعد تقول لنا باللي 52% بروتينات وتقول لنا 8% سكريات. ان فيت دوك ندخلوا في لا كومبوزيسيون شيميك ونعرفوا باللي لا ممبران بلازميك فيها دي ليبيد دي بروتيين et des glucides. Tant que les glucides هذه faible نسبة قليلة يلحقوا à peu près 8% تقدروا تقولوا هنايا ما ذكرناهمش أصلا. خلاص مي هذه واش راهي مذكورة هنا هذه هي كيما نقولوا واسمه هذه هي الجوست. دونك دوك خرجنا هدايا من لا ريونيون كيما المرة اللي فاتت ما فهمت واش ندير له. This meeting will end in 10 minutes. بون اذا خرجنا سي لو ميم ليان نعاود ندخل نتوما وعاودوا دخلوا. دونك Madame, s'il vous plaît. Oui. Le hyaloplasme fait partie du cytoplasme ou là le contraire? Le hyaloplasme pour le moment حفظوه باللي هو نفسه لو سيتوبلازم pour le moment. في هذا لو شابيتر شفاو عليه باللي كي يقولوا يالوبلازم هو لو ميم سيتوبلازم. ابخي كي نلحقوا اليالوبلازم لو شابيتر يالوبلازم سيتوسكيليت تعرفوا شنو هو اليالوبلازم وشنو السيتوزول وشنو السيتوس وشنو هو وشنو هي الهيوله اذا حبينا نقولوا بالعربيه. même العام اللي فات في الباك يافي لو بروف تاع لي كور il m'a dit que الهيوله الشبكه الهيوليه والشبكه الاندوبلازميه ماشي كيف فوالا كاين هو كاين شويه ديفيرونس بيناتهم. دونك pour le moment حنا واش نشفاو سي كو شتو هاد الاقواس يالوبلازم سيتوزول نتوما شفاو عليهم باللي هادو هما سيتوبلازم pour le moment هادو هما هيولا pour le moment. كي نلحقوا لو شابيتر نثبتوا شنو هو يالوبلازم وشنو هو سيتوزول باسكو هنا اللي يهمنا سي لا ممبران بلازميك في هاد لو شابيتر. كي نلحقوا سيتوزول نهضروا عليه لكن نلحقوا السيتوبلازم نهضروا عليه. دونك اسكو فهمتوني هنايا؟ دونك الا ما فهمتوش هذا البورسونتاج اعرفوا باللي الحاجه اللي لازم تحطوها في راسكم في هذا الديابو سي كو لا كومبوزيسيون شيميك ولا التركيب الكيميائي تاع لا ممبران بلازميك اعلى نسبه فيه هو بروتينات متكون اعلى نسبه من بروتينات. النسبه اللي تجي موراها ليبيدات دي ليبيد والنسبه الاخيره اللي تكون قليله بزاف اللي هي سكريات ولا لي سكر ولا غلوسيد. سي بون. وهنا ما قلناش دي لي غلوسيد ما حطيناهمش في البورسونتاج باسكو فابل ان فابل بورسونتاج دونك ما حطيناهمش كامل. اسكو هذا البوين سي بون؟ وي كاين كاش واحد عنده كاستيون؟ دونك واش نشفاو من هاد الديابو نشفاو شنو هي لا ممبران بلازميك رانا شفناها في لا سيلول وقلنا باللي سي اون ستركتور ديناميك وقلنا باللي ال سيبار لو ميليو انتراسيلولير دو ميليو اكستراسيلولير. وشنو هو لو ميليو انتراسيلولير؟ هو الهيوله بالعربيه. لو ميليو اكستراسيلولير هو ما خارج الخليه. وقلنا باللي elle contrôle les échanges entre la cellule et son environnement. قلنا فيها le pourcentage le plus haut هو من les protéines فيها و le deuxième pourcentage تحته فيها كتر les lipides و le troisième pourcentage هو les glucides. C'est bon? C'est bon? Oui. Très bien. Oui, c'est bon. très bien. Donc كيف ترجعوا لي هكا نعرف باللي شغل يا ما فهمتوش يا راحت لكم كونيكسيون يا راحت لي انا كونيكسيون. دونك مادام تعيشي معاك تعاودي راحت لي لا كونيكسيون. قلنا باللي لا ممبران بلازميك وشنو هي لا ديفينيسيون تاعها؟ هي سي اون ستركتور ديناميك. خلاص ستركتور ديناميك معناتها شغل حاجه متحركه ماهيش حابسه. هاد لا ممبران بلازميك تتحرك فيها دي موليكول داخل حيه. Elle sépare le milieu intracellulaire du milieu extracellulaire. تفصل الوسط الداخلي تاع الخلية عن الوسط الخارجي. وشنو هو الوسط الداخلي؟ هو لو سيتوبلازم ولا الهيولة. تفصلوا عن الوسط الخارجي هو ما خارج الخلية ولا جميع حاجة جاية من برا هنايا. واش قلنا تانيك؟ elle contrôle les échanges entre la cellule et son environnement. هي اللي تتحكم بالجميع المبادلات اللي يصراو بين الخلية والوسط الخارجي تاعها. هاد لا ممبران بلازميك ما راهيش حابسه في بلاصتها باردون وما راهيش متكونه من مكون
واحد فيها بزاف مكونات ولا فيها بزاف دي كومبوزون. وشنو هما هاد لي كومبوزون؟ هما لي بروتينات ولي ليبيد ولي غلوسيد اللي هما سكريات. دونك البورسونتاج العالي اعلى نسبه اللي من تروح لي بروتيين، معناتها ابوبري من 52 حتى ل 60% لا ممبران بلازميك عباره عن بروتينات. Après le deuxième pourcentage, c'est des lipides. Après le faible pourcentage, يروح les glucides ولا سكريات. هذه هي لا ممبران بلازميك من واش تتكون وشنو هو لو رول تاعها وشنو هي سي une structure dynamique. واش دير ولا لو رول تاعها سي كو elle sépare le milieu intracellulaire du milieu extracellulaire. Ou aussi elle contrôle les échanges entre la cellule et son environnement. من واش تتكون ولا لا كومبوزيسيون شيميك تاعها؟ عندنا دي بروتيين، ابري موراها في الترتيب يجيو لي ليبيد، و في لو ديرنيي ليو يجيو لي غلوسيد باردون. هذه هي لا ديفينيسيون تاع لا ممبران بلازميك. كاين كاش واحد سي بون ماهوش فاهمها ولا ما عرفهاش ولا مازال توصلوا؟ ما تحشموش، ماشي تحشموا مع البروف وزيدوا تحشموا هنايا، تطفر فيكم. دونك سي بون؟ وي سي بون. تري بيان. هيا نكملوا. دونك نروحوا اون نوسيون لازم نعطيها لكم قبل ما نروحوا لحاجه واحده اخرى. نروحوا لي تيب دو ميكروسكوب نعطيها لكم، وسي جامي مازال كنت تلفوا شويه من لو تي بي واش لازم تشفاو. عندنا زوج عفايس ندرسوا بهم ولا نستعملوهم في ليتود في لو موديول سيتولوجي. عندنا دو تيب دابارياج، عندنا لو ميكروسكوب فوتونيك ولا اوبتيك، وعندنا لو ميكروسكوب الكترونيك. خلاص، عندنا المجهر الضوئي وعندنا المجهر الالكتروني. المجهر الضوئي جاي اباز دي فوتون، يعتمد على الفوتونات الضوئيه. ولي الميكروسكوب الكترونيك جاي اباز دي زيلكترون، يعتمد على الالكترونات. سي بون. حنا كي نستنتجوا في راسنا واش نقولوا؟ باللي هدايا هدايا جاي كثر تطورا من هذا. حب يقول هذا يشوف عفايس ما يقدرش يشوفهم هذا، دونك اشفاو لو ميكروسكوب ولا لو ميكروسكوب فوتونيك يخدم اباز دي فوتون، ولو ميكروسكوب الكترونيك يخدم اباز دي زيلكترون. دونك لو ميكروسكوب فوتونيك ولا اوبتيك واش يشوف لنا؟ يشوف لنا لا ستركتور، بنيه الخليه. البنيه واش حب يقول؟ كيفاش دايره من برا برك. يمد لنا في لو فابل غروسيسمون ان فيو ولا لا فيو دونسومبل، حب يقول النسيج من برا تاع لا سيلول كيفاش جاي. في لو موين غروسيسمون راح يزوم لنا شويه نشوفوا لا سيلول وكلكو سيلول دايرين بها، هذه البنيه لا ستركتور. وفي لا فان راح نديروا ان زوم نشوفوا لو فور غروسيسمون لا سيلول، البنيه تاعها، نشوفوا ابوبري لا ممبران بلازميك، ونشوفوا ابوبري عفايس هكذا جايين لداخل، بصح ما نقدروش نعرفوهم وشنو هما. حب يقول اسكو نشوفوا ما فوق البنيه؟ اسكو نشوفوا الديتاي تاع لا سيلول؟ نو، نشوفوا ما فوق البنيه اللي نزقيو لها لولترا ستركتور. دونك واش تشفاو في الميكروسكوب فوتونيك؟ سي كو اسمه ميكروسكوب فوتونيك ولا اوبتيك، il est basé sur des photons ولا يخدم à base des photons، يستعمل الفوتونات الضوئيه. واش نشوفوا به؟ نشوفوا به لا ستركتور دو لا سيلول، خلاص، بنيه الخليه، سواء في لو فaible grossissement، سواء في لو moyen grossissement، سواء في لو fort grossissement. C'est bon. هذا tout ce qui concerne microscope photonique, des notions de base. Après TP qui nous comme le TP, نحطوه كما نقولوا de côté. نزيدو نشوفوا le détail. Après قلنا في le microscope électronique واش يخدم لنا à base des électrons. Donc ماهوش يخدم بالفوتونات الضوئيه بصح بالالكترونات. هذا راح يشوف le détail تاع لا سيلول، دونك ما راحش يشوف لا ستركتور، مي راح يشوف لنا l'ultra structure، les organettes اللي يكزيستيو داخل لا سيلول و لو ديتاي اللي يكزيستي داخل لا سيلول. اسكو سي بون؟ فرقتوا لي بور لو مومون شنو هو لو ديتاي. باغ اكزومبل كاش واحد يكون مبحر في التي بي، دونك بهذا الديابو سي بون ينسى التي بي وينسى واش قرا فيه، يقدر يكمل معانا في لو كور بلا ما يلقى حتى ديفيكولتي. ابري من بعد تولي ريفيزيون تاع التي بي وحدها. مي واش تسحقوا من لو تي بي راني ريزوميتيه لكم هنايا في هاد لا ديابو. دونك اسكو فهمتوا لي ولا كاين كاش واحد مازالو يتلف؟ نو مادام.
سي بون فهمنا مدام. مازالتنا 1 مينوت دونك في نيمبورت كال مومون يقدر يخرجنا من لا ريونيون عاودوا تدخلوا برك في لو ميم ليان بلو ميم ليان دونك اسكو سي بون Oui, c'est bon. Oui, madame. ما تحشموش بوزيو فو كيستيون دونك نشوفوا لي ميساج très bien très bien كاش واحد عنده اون كيستيون يبوزيها ما كيما نقولوا ما تحشموش دونك نروحوا لا ديابو لي موراها ديابو لي موراها راح نشوفوا لي تكنيك ولا كيفاش ولا نفرقوا في الميكروسكوب الكترونيك كيفاش نفرقوا بين ميكروسكوب الكترونيك بالاياج وبين ميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون في زوج سي دي تكنيك ولا سي دي ميكروسكوب راهم في الميكروسكوب ولا داخلين تحت ميكروسكوب الكترونيك